اليوم اول مرة نقرر باش نحط فيديو في الفيسبوك على خاطر l'émotion اللي حسيتها كي خرجت من مكتب الاقتراع كانت اقوى احساس حسيته من الثورة. علاش؟ على خاطر انا les opinions نتاعي كانوا ديما مخالفين لل opinion نتاع l'entourage اللي انا عايشه فيه. ما نكذبوش على بعضنا، انا بنت المنزه، جاية من عائله بلديه، ce qu'on peut appeler de bourgeoisie، mais عمري ما كنت conformiste. نحب انا عمري ما كنت conformiste. مش على خاطر انا قررت باش نفوتي و je suis fière اللي فوتيت المنصف المرزوقي، على خاطر انسان حقوقي، على خاطر انسان شرفنا قدام العالم العربي، خاطر انسان كانوا انتوما ما تعرفوش قيمته. اللي ما يسالش سبوني، قولوا لي انا ما نستحقش باش نكون ام، قولوا لي انا ما نستحقش نهار اخر باش نقري صغاركم، قولوا اللي تحب، mais انا فوتيت له على خاطر خممت في مستقبل ولدي، وعلى خاطر انا ولدي نحبه يخرج، ما نحبوش يعيش في مجتمع كيما اللي عشت فيه انا، اللي فيه السرقة وفيه اللي عنده الفلوس ولا اللي جاي من المنزه ولا اللي جاي من المرسى خير من اللي جاي من حي التحرير، خير من اللي جاي من المنيهله، خير من اللي جاي من القصرين، خير من اللي جاي من سيدي بوزيد. يا خويا انا نحب كلنا كيف كيف، احنا كلنا توانسه، احنا كلنا ولاد 9 شهور. انا اخترت محمد منصف مرزوقي، je suis fière ونفتخر اللي كان ذاك النهار يولي رئيسي، على خاطر انا ما نقبلش اللي ولدي يعيش في نفس المجتمع اللي عايشين فيه احنا اليوم. ما نقبلش اللي واحد سارق avec تاريخ معناها pourri كيما هو، واحد يوصل يهين الشعب نتاع سيدي بوزيد، يقول ميت ميت بالشر. هو اللي ميت بالشر خاطر عنده الفلوس وعمره 90 سنة ومازال يحب على ال pouvoir ومازال يحب يطغى ومازال يحب نرجعوا كيما كنا، مازال يحب كلنا التوانسة ما نبدوش متساويين، يحب نقعدوا ديما التالي، ديما نتبعوا ديما ديما. علاش؟ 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 وتزيد معناها تسمعوني الكلام وتقولوا لي انا ما نسواش واللي يا خويا انا مقتنعة مقتنعة مقتنعه. منصف مرزوقي عمل اخطاء، مش معاكم، اما عمره ما كان سارق وعمره ما كان ينتهك حقوق الانسان وعمره ما عذب عباد وعمره ما يتفرج في العباد تتعذب وساكت. منصف المرزوقي يكون، ما عرفتش كيفاش يقولوها بالعربيه، une coupure avec l'ancien système، وانا j'ai choisi منصف المرزوقي pour ça. باهي، وشنو اخر باش نقول؟ باش نقول لكم راهو سبانكم ما يمسنيش لاني مقتنعة باللي نعمل فيه، وحبيت نشكر انسان اللي رباني. نحب الناس الكل، نقدر الناس الكل، ما نحقر حد. انسان رباني avec des principes، اللي هو السيد الوالد فوزي اللباسي. نقول له يا بابا يفضلك اللي ربيتني نخمم في غيري واللي ربيتني عمري ما حقرت عبد في حياتي ونحب ناس كل كيف كيف. ما عادش نحب الحقرة، ما عادش نحب العبد يقرا، ما عادش نحب انسان يقول انت جاي من جبل، ما عادش نحب، نعرفش تاريخ، ما نعرفش نعبر على مقصودي، اما انا مقتنعة وان شاء الله مربوحة منصف مرزوقي، وحتى كان مربحش انا نفتخر اللي يكون عندي نهار اخر زعيم المعارضة كيما منصف مرزوقي. وتحيا تونس ويحيا مستقبل تونس، وان شاء الله نشوفك يا ربي يا تونس من احسن الى احسن. هذيك هي اللعبة، انتخابات، que le meilleur gagne.